أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين إن الذين إن الذين يبايعونك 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 إن الذين يبايعونك إنما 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 إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يبايعون الله يبايعون الله إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله يد الله يد الله فوق أيديهم فوق أيديهم فوق أيديهم يد الله فوق أيديهم فمن نكث فمن نكث فمن نكث فإنما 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 فمن نكث فإنما ينكث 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 فمن نكث فإنما ينكث على نفسه على نفسه على نفسه فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى ومن أوفى ومن أوفى بما عاهد بما عاهد بما عاهد ومن أوفى بما عاهد عليه الله عليه الله عليه الله ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه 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 ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما أجرا عظيما أجرا عظيما ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما
صدق الله العظيم.